يا ولد، وين رايحين؟ البيت. ايش بيه البيت؟ خربان. راح اكسر هاي الدبشية، اذا طلعت حمراء تنطيني لايك، اذا طلعت بيضاء ادفل بوجهي. لا لا. ها عباس، شلونك؟ شلون صحتك؟ قالوا يومكم عواصف وامطار وصايره للركب، شنو؟ طمنا عليك. على كل من يجده يقطع النعال على راسه ويرجع للبيت، لان احنا ما بينا حيل ندور عليه. هساني على البحر، بس ما راح اسبح. لا. هناك هواي جهال، هناك هواي بولات. حبيبي الغالي ياسين. قلبك علاوي. دهن الشعر تعطيهم اياه ولا؟ لا لا علاوي، ما اعطيهم يا صديق. شيء صدق والله؟ والله الا المو محترمين يصيرون محترمين اعطيهم، يعني آه، إيه. احترامات الزينين. والله شعري فول. خز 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 بش. انتظر اجا. بس احنا ما انتبهنا. قام ما قبل انتبهنا. لا، قبل لا ياخذنا مع الرقبه. والله والله وقف وقف وقف، شو تسوي؟ طلعت انا اول واحد. راح طلعه. لك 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 لك.